نستضيف 4 شعراء بالسنة، وإن شاء الله راح يكون لكربلاء نصيب، لأنه هي التوأمة الثانية في العراق صارت بعد التوأمة مع حملة الإشارة مع الدكتور سعد ياسين. وإن شاء الله نتمنى كل الخير للجميع، ونحتاج إلى دعواتكم بالموفقية وحتى نقدر نستمر بهذا الطريق اللي فيه خير للبلد، واللي فيه خير لشعرائنا وأدبائنا اللي يحتاجون إلى متنفس إلى خارج إن شاء الله. شكرا. شكرا جزيلا، واعتقد انها فقرات ونقاط اعتقد تصب في مصلحه المثقف العراقي، وايضا تسهم في نشر الثقافه العراقيه وبالذات الثقافه الكربلائيه. ونحن سيتم التوقيع الرسمي امامكم، لكننا نريد ان نسمع الان، نستمع الى قصيده، وايضا سوف نستمع الى مداخلاتكم وارائكم حتما. نريد ان نستمع الان الى قصيده. قبل أن تعلن بغداد عاصمة للثقافة، أرسل لي أحد الأصدقاء يوتيوب مسجل عن حالة التصويت اللي صارت في اختيار بغداد عاصمة الثقافة. من المؤسف جدا أن بعض الأعراب للأسف اعترضوا على أن تكون بغداد عاصمة للثقافة، وبصريح العبارة وأمام كاميرات التلفزيون. وكان الاعتراض يعني فيه من الوجع ما فيه للأسف. والمشكلة أنهم من بلدان حتى تاريخ امتداد تاريخ ما لها. فكشاعر يعني يشعر مثل هذه التصرفات الشائنة للأسف، يعني بعض الأعراب ينهجوها تجاه البلد وتجاه بغداد. فكانت قصيدة لا تنقضوا بغداد فهي ملاذ، ردا على أخوة يوسف الذين اعترضوا على أن تكون بغداد عاصمة للثقافة العربية. بغداد تهزج للربيع تصفق، حيث الربيع على المفاوز يغدق، عبق وأنسام وفرحة مهجة أن اتجهت وجدتها تتألم. الناس رغم جراحهم فتنوا بها، وبكل أسباب الحياة تعلقوا. ما زال دجلة ضاحكا يجري هنا، والكرخ ظلها والرصافة يعشق، والأعظمية لم تزل للكاظمية أختها رغم الذين تزندقوا. قدر على جسر الأئمة شامخا يبقى يرفرف للأخوة بيضا. مو هو هذا الوتر اللي يعزفون عليه؟ قدر على جسر الأئمة شامخا يبقى يرفرف للأخوة بيرق، وعلى الجسور جميعها سقط الرهان على الرهان بأنها تتمزق. فالعابر الأحرار ينشد أهله سيعيده للأصدقاء محلق. ما أجمل الصوبين فيك أعز ما خلق الإله لقاهما إذ يلتقوا. لا بارك الله الذين تجحفلوا ومع البغاة المارقين تخندقوا.
يا من على بغداد تسأل لا تسل عمن بثوب جراحه يتأنق. كل الدماء الحمر صرنا أزاهرا، سر الصديق ومات غيظا أخرقوا، هذه سواعد أهلها قد شمروا عنها وقد رفعوا البناء وسوقوا. آثار كل الهدم بات مكانها، يعلو البناء الشاخص المتسلسل. بغداد عاصمة الثقافة، صوتها ما زال يجهر بالإباء وينطق. إن كان ينشد في الرصافة شاعر، فالكرخ فيه من المماثل فيلق. إني أقول بني العمومة ويحكم، هيهات منكم صاغر يتعملق. لا تنكروا بغداد فهي ملاذكم، كانت وتبقى ما أبيتم تحلقوا. مهما تأخر ركبها سباقة، ولها على كل المواطن مشقة. ما زالت في بغداد صوت رشيدها يعلو، فيصمت مدع متمنطق. والكاظمين الغيظ عز منائر، نبقى بعز شموخها نتعلق. بغداد رغم العاديات منارة، خسئ الذين لغيرها قد صفقوا. قد لا تكون منارة هي وحدها، لكن على كل المنائر تشفق وتراقب الصبيان حين بلوغهم، وبعين للجميع تحدق. إني على بغداد لست بآسف، فلقد خبرت حبيبتي لا تبرأ. أسفي على من ظن أن حبيبتي يوما على أبوابه تتمثل.